الصرح الكبير مكتبة الإسكندرية تم من خلال دعوة اليونسكو لمسابقة شارك فيها عدد كبير من المكاتب الهندسية حول العالم، وكان هناك الفوز من قبل إحدى الشركات النرويجية. حضرتك كنت ضمن فريق العمل، نوضح هذه الجزئية للمشاهدين. بسم الله الرحمن الرحيم. هو طبعا أول حاجة بالنسبة لي أنا تدخلي في المكتبة من الناحية المعمارية، هي اللي ابتدت كمسابقة معمارية دولية اشترك فيها 1400 مكتب هندسي على مستوى 77 دولة. واحنا كنا ابتدت ازاي؟ ابتدت ان في واحد نرويجي اشترك في المسابقة، الكلام ده كان سنة 89 في نصها كده، واشترك في المسابقة واخد كراسة الشروط وابتدى يفكر في ازاي هيعمل يحل الحل معماري. لقى طبعا ان العملية كبيرة قوي عليه ومشروع كبير وضخم، فابتدى استعان بواحد صديق له نمساوي. فالنمساوي كذلك، هم بقوا اتنين كده، فبرضه حسوا ان الموضوع لازم يكبر اكتر ويبقى فيه فريق كبير. فابتدى الفريق انضاف له واحد امريكاني ثم نرويجي الثاني، ثم بعد كده طلبوني لان انا كنت وقتها بعمل ماجستير في امريكا، كنت عايش هناك، وقالوا لي انت بتعمل ماجستير عن اسكندريه وانت معاك صور وكتب وعندك فكره عن الموضوع البلد كويس، وابن الاسكندريه واسكندراني، تعرف طبيعه الحياه أيوة. في الاسكندريه وبيئه الاسكندريه بالظبط، حته حته يعني مولود فيها وعشت فيها. فاشتركت معاهم طبعا في المسابقه وابتدينا احنا كنا يعني بقينا دلوقتي 2 نرويجيين، واحد نمساوي، واحد امريكاني، واحد مصري اللي هو انا. ابتدينا في الفكره كتصميم ازاي نعمل الارض فاضيه. انت عندك كتاب في برنامج عايزين كذا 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 وارض فاضيه، حل بقى الفزوره دي. فابتدينا نفكر ازاي نعمل مبنى يحتوي الكتب ويبقى في نفس الوقت بيعبر عن الايه المكتبه القديمه. بما ان المشروع ده هو له حاله خاصه جدا، اللي هو ان المبنى في حد ذاته عدى المعنى المعروف للعماره. الفن المعماري عاده اي حد بيجي له مهندس معماري بيجي له مشروع، انا عايز اعمل عماره، انا عايز اعمل فيلا، انا عايز اعمل مبنى. انما مكتبه اسكندريه حاله خاصه فريده من نوعها، مش واحد كده جاي لي يقول لي اعمل لي المبنى ده، لا، يعني حاجه غير عاديه. فالمبنى فعلا بتاع اسكندريه، مكتبه اسكندريه عدى المفهوم المعروف للمباني كمبنى، لان احنا في الاخر كده ولا كده لازم نعمل مبنى يحتوي كتب، ولكن مبنى متميز ويعكس هذه الرساله بالظبط. فبما ان مكتبه اسكندريه زي ما الناس عارفه دورها في الحضاره والعالم ومكانتها، ازاي بقى نحول المفهوم ده الى مبنى معماري له شكل متميز وفريد من نوعه ويحتوي على البرنامج فيه حاجات كتير قوي مطلوبه. يعني البرنامج لو حطيتي البرنامج ده جوه مبنى هياخد مثلا 20 دور، كتله كبيره، مطلوب مساحه كبيره، منطقه لدي ولدي ولدي، يعني عارفه. فابتدينا عندنا فتره طويله نفكر في ازاي هنعمل حاجه زي كده. ابتدينا بقى احنا الخمسه المعماريين. وبالمناسبه الغريب في الحكايه ان احنا كلنا شباب، يعني انا وقتها كان عندي 29 سنه وكنت يمكن اكبرهم، يعني بقيه الفريق 28 26 كان يعني كده، كلنا لسه شباب. فابتدينا بقى نفكر سوا ازاي نترجم الفكر ده والحضاره ده اللي كانت بتقوم بيه المكتبه الى مبنى هيحوي كتب جديده، مبنى حديث، واحنا كمان بين القديم والجديد والفكر الجديد. بالظبط، هي معادله كانت شيقه بصراحه، يعني فزوره حلوه بنحاول نحلها. ففضلنا كده لحد ما وصلنا احنا كلنا وفي وقت واحد ان احنا، لان عندك معطيات، عندك ارض، عندك مبنى المؤتمرات، عندك المستشفى بتاعت شاطبي، وعندك كورنيش وسلسله. طيب ايه الانسب حاجه تخش في المكان ده؟ فابتدينا بقى فكرنا، وصلنا الى الدايره وقلنا المكتبه القديمه يعني من ناحيه فلسفيه انها بتشع الحضاره للعالم. قلنا طب كويس قوي، يبقى احنا هناخد الدايره كانها رمز للشمس وهنغرزها في الارض ونعوجها، وسقفها هو هيبقى المصدر الاشعاع اللي بياخد من ارض مصر الى العالم. وابتدينا في الفكره دي وحليناها شويه، وكان لازم ان في مبنى زي كده زي ما قلت لك مش عادي. فالمبنى اخترنا انه يبقى مدور بيمثل قرص الشمس اللي هي بتشع الحضاره، بتشع نور العالم. فاحنا قلنا قرص الشمس هو اللي بيشع الحضاره للعالم كله.
ابتدينا قلنا برضو اتفلسفنا شويه في حكايه الماضي والحاضر والمستقبل، فرحنا خدنا القرص الشمس وغرزناه في الارض ونميلناه بالجنب، بحيث ان الجزء اللي هو تحت الارض ده بيمثل الماضي، وما يلمس الارض هو الحاضر، واللي فوق المستقبل. واخدنا بين حاجتين، بين السقف الحديث اللي هو في العصر الحديث اللي التكنولوجي فيه متطوره وده بيرمز له، والجزء القديم اللي هو الجدار بتاع المبنى. الجدار زي ما انتم شايفين عليه الجرانيت اللي هو من اسوان ومحفور هنا ومعمول كله مصري 100%. بالظبط، كل لغات من اول عصر الحجري لحد دلوقتي، اعتقد 180 حاجه زي كده. وكل بلاطه فيها حرف وبتتجمع سوا بشكل مايل برضو، اللي هي ايه، ادي الجزء القديم يعني. فالمبنى اخذ الاثنين، القديم والجديد. وبعدين قلنا طيب احنا المبنى بتاعنا معوج ومايل والمفروض ان هو بيشعل حضاره. نعم. طيب فقلنا ايه اللي هياكد الميول ده؟ قلنا نعمل مسطح ميه اللي حوالين المكتبه. الميه طبعا معروف عنها ان لما تمسكي ميه وتحطيها في اي سطح اللي هو بيسموه الافق المطلق. يعني اي زي السراب او زي البعد. لا، هي الميه لما بتجري بتروح واخده الشكل الافقي 100%. عشان كده بيقولوا في ميزان ميه. ايوه. لما تمسكي الميزان الميه وتعمليه كده لحد ما النقطه تيجي في النص. فهو نفس الفكره كده. احنا عملنا ميزان ميه، قلنا الميه هي المرجع بتاعنا اللي بيه الارتكاز، اللي بيه النقطه دي البودي ده بيلف وباصص اتجاه ايه، اوروبا كده والعالم. فكان انسب حاجه الميه. وعملنا حوض الميه ده هو وبوضح فعلا الميول، يعني كده انت من اي حته ماشيه حاسه بالميل واضح. اكيد. اكيد كانت فكره جميله يا باشمهندس ايهاب، ويعني اخذت مجهود من مجموعه من الشباب من مختلف الجنسيات. حضرتك اشرت النرويجي والنمساوي والمصري والامريكي. يعني تحقق الحلم بعد سنوات. واكيد الاحساس قوي. يعني ما اقدرش اوصف لك قد ايه احساسي جميل بالفخر اللي ملوش حدود. يعني عارفه تحسي كده ان احنا كنا 5 شباب قاعدين عمالين بنرسم على ورق. يعني انا بسميها شخبطه، بس هي مش شخبطه، يعني هي رسم كروكي على الورق اللي بيه بنقعد ندرس الفكره وهنعمل ايه. فتخيلي بقى شعورك لما بتقعدي تعملي سكتشات كده. فتره قد ايه عمليه بلورة الفكره؟ اللي اخذت شهرين. لان المسابقه لها وقت وبتتسلم في الوقت. وبمناسبه الوقت هحكي لك على قصه ظريفه. فتخيلي بقى الرسومات السكتشات دي اللي بتتقلب الى مبنى العالم كله بيشوفه، بعد ما كان سكتش 5 بس معماريين عمالين يشخبطوا فيه، الى مبنى حقيقي وحلم اتحقق. هو في الاول كان حلم، اصبح الحلم حقيقي. وان الواحد يعني قد ايه، مش عارف اوصف لك قد ايه انا فخور بان كان ليا دور في تحقيق الحلم اللي الناس كلها، العالم كله منتظره. فطبعا مش قادر اوصف لك قد ايه انا سعيد وفخور. وبرضه لازم ااكد برضه دور يعني السيده الفضيله سوزان مبارك، اللي من غيرها كان مشروع مش هيقوم. يعني كان يعني قامت بدور فوق الممتاز. وده باين بدايه من مؤتمر اعلان اسوان ودعم الدول المختلفه والمتابعه المستمره دؤوبه، ويعني متابعه كل ما هو صغير وكبير. لولا تدخلها ما كانش حد سال فينا عالميا. يعني تدخلها كان له يعني مركز رئيسي في حياة المكتبة. وطبعا حاجة زي كده يعني محفورة بالصخر في المكتبة لها في الحكاية دي نقطة مهمة جدا. أكيد.